رسالة من أهل المملكة الإسبانية للملك محمد السادس. توصل الملك محمد السادس ببرقية تهنئة من أهل المملكة الإسبانية الملك فيليب السادس، وذلك بمناسبة عيد الشباب المجيد. وعبر الملك فيليب السادس في هذه البرقية عن أخلص وأصدق التهاني لجلالة الملك محمد السادس بهذه المناسبة، معربا باسم الملكة وباسم الخاصة عن أفضل المتمنيات بالسعادة الشخصية لجلالتكم ولأسرتكم الملكية وللشعب المغربي العزيز. كما جدد الملك فيليب السادس بهذه المناسبة احترامه الفائق وتقديره الشخصي لجلالة الملك محمد السادس. نشكركم على حسن المتابعة.